السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده، ومرحبا بكم في وصفه من وصفات كويزين غيتا. وصفتنا لليوم ان شاء الله هي سلطه سرطان البحر او لا لومار. فهاد السلطه كتجي غنيه وكتجي سهله، كتحضر في رمشتين. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. فبالنسبه للمقادير كنحتاجوا لواحد الحبات ديال لومار، اولا تقدروا اللي ما عندوش لومار يقدر يرومبلاسيه بلي كروفيت. عندنا واحد الخصه وجوج ديال لافوكا والمايونيز والكيتشوب. اول حاجه باش غنبداو غادي ناخذ لومار. انا هنا حيت ليها رجليها حيت البرمه اللي عندي ما غاديش تقدني باش غادي نحطها هكذاك صاينه كلها. فانا هنا حطيت في البرمه رجلين بوحدهم ولوماره بوحدها. فانتوما من الاحسن الا عندكم برمه كبيره من الاحسن ما تحيدوش ليها رجلين. فمنين كتبدا البرمه كتغلي واللون كيتبدل كيولي هكذا اورانج، فكنخليوها واحد 10 دقائق باقي تغلي ونطفيو عليها ونديروها في واحد الشبكه باش تسقطر. فكنفرق هذا الديل ديالها على لا كركاس الفوق، وكناخذ المقص وكنقطع الفوق بوحدو وكنقطع لتحت باش كنقسم هذا الديل على جوج وكنحيد منه الهبره اللي فيه. وكذلك كناخذ رجلين كنحيد لهم هذاك الصبع وكناخذ شي مطرقه ولا شي حاجه اللي ثقيله باش نقدر نهرس هذيك لا كركاس حيت كتكون قاصحه. فهنا الخص بعد ما غسلته وسقطرته يعني نشف قطعته رقيق، وهنا الحبات ديال لافوكا قطعتهم حتى هما رقاق، واللحم هاد الهبره ديال لومار حتى هي قطعتها رقيقه، وزدت 2 معالق كبار عامرين ديال المايونيز وتقريبا 3 المعالق كبار عامرين ديال الكيتشوب. فهنا غادي نزيد الخس على هاد المكونات اللي درت. فكما قلت لكم تقدروا ترومبلاسيو هاد لومار بالكروفيت. فهنا كنمزج المكونات مع بعضياتها. لافوكا كنخليها هي الاخرى باش منين هكذا نكون نمزج ما تخلطش ليا وتولي معجنه. كنحتاج ان لافوكا تبقى بحال هكذا، تبقى مقطعه هكذا طريفات وباينه. فانا ملي كنمزج كنذوق واحد شويه وكنشوف واش باقي خاصني نزيد الكيتشوب ولا. فهنايا منين ذقت خصني نزيد تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال الكيتشوب. غادي نمزجها ثم غنزيد لافوكا وصافي. ها السلطه ديالتي واجده. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا جيم، واللي ما اشتركش في القناه يشترك مرحبا به، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد حطيته في القناه. ومرحبا بالناس اللي يلا اشتركوا جداد، مرحبا بكم. فهنا